جماهير غفيرة، جماهير غفيرة في ملعب مولاي الحسن. شفتوا التسلل ولا لا؟ عاود. شوية عليه، بسم الله على اخونا. هذا دابا راه الجماهير الجزائرية ما عرفتوش واش تونسي، هو بغى يقلد رؤوف خليف، واش تونسي ولا جزائري. جماهير غفيره فاش وصل الملعب مولاي الحسن، ديك مولاي هما ما كيقولوش، الجزائر دابا الاعلام ديالهم ملعب الرباط ولا ما كيبغيوش يقولوا مولاي الحسن. وصلها هو يمضغها ملعب حسن، فهمتوا؟ انت شوف وفي بلادنا صاحبي. جماهير غفيرة، جماهير غفيرة في ملعب مولاي الحسن. ملعب مولاي حسن، سمعتي؟ تفكر كان غادي يقول مولاي الحسن وتفكر راه الحراش شدوه بالباطا. اجي انت اللي قلتي مولاي الحسن، دخل ها انت. جماهير غفيرة، جماهير غفيرة في ملعب مولاي الحسن. سمعتي؟ احنا راه كنقشروا بحال هادشي وكنعيقوا على في بحال هادشي بحال هذا. انا ما كرهتش. اشوف والله الا خص شي لجنة صبدا يراقبوا غير les vidéos. هذا جي انت بلادك، انت اجي انت هاش قلتي هنا بلادك، انت رجع عاد دخلتي هاش كنتي كتقول رجع. كل كبيرة وصغيره الغربال صافي. الا غير غادي تجي وانت في نيتك شي حاجة من غير كره ومن غير الرياضة، رجع بحالك. حنا بغينا اللي يتفرجوا في كره ويحترموا من الناس ويحترموا الناس وكذا وهذا ويتفرج.